السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله ندخلوا واحد جوج تليفونات جداد للسوق اللي هما ال Honor X6 وال Honor X5. غادي ندير لكم ال X5 من بعد، لانه تقريبا la plupart فيكم ما كنظنش انه غادي يبغي، حيت جاب 32 جيجا وجوج في ال RAM، يعني مواصفات ناقصه شويه. هذا تليفون مزيان، داكشي علاش قلت نبدا به هو الاول، ندير ليه ال review ديالو. كما كتشوفوه هذا هو ال Honor X6. نحاولوا نحلوا هذه العلبة هذه نوريكم شنو كاين فيها. كاين عندنا تليفون، خلوه هو الاخر، شوفوا العلبة شنو تيجي فيها. انتم راه كندير لكم انا هذا ال review، هذا الشيء حقيقي 100%، ما كندير لا زواق لا والو لا حتى لعبه. ال review بحال الا كتحلوا معايا التليفون. هنا هذيك اللعيبة ما فيها والو. هنا كاين داك المسمار باش كنحيدو carte SIM. هنا كاين الكتيب اللي ما تيقرا حتى شي واحد. هنا كاينه البوشيطه، بوشيطه نعمس جانا معاه واحد الكوفيره، واحد ال silicone transparente، ها هما كتشوفوه رطيب، هذا اللي تسمى silicone transparente، زوين صراحة، غير هو العيب ديالو كيصفر مع الوقت. chargeur هو هذا كما كتشوفوا 10 واط، chargeur 10 واط، câble Type-C و les écouteurs نعمس. شحال هادي ما شفنا les écouteurs، ما بقات يديرهم حتى شي واحد. هاد الناس داروا les écouteurs، واخا غير شي حاجة باس الكون، ولكن داروا les écouteurs. هادشي اللي عطا الله في هاد الكرتونه، ما بقى فيها والو. حيدوا كلشي هادشي ورجعوا للتليفون نعماس. التليفون ديالنا هو هذا كما كتشوفوه. انا نعماس ال design ديال التليفون كي دايرة، تيبان لكم التليفون تيبري، ما عرفتش كيبان لكم كما كيبان لي انا ولا لا. التليفون تيبري زوين، اللور عنده ملس، هاد البلاصة هادي ملسه. التليفون الجناب ديالو هما هادو، ال power، ال volume down وال volume up. لتحت كيجينا ب سماعه mono ماشي ستيريو، يعني كاينه غير لتحت. وكيجينا ب Type-C وال jack لتحت. هاد الجنب فيه غير ال chariot ديال les cartes SIM، والفوق فيه ميكرو. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. ال design هو هذا. كيجينا بواحد الشاشة كبيرة 6.5 pouces من نوع تي اف تي ال سي دي، يعني شاشة عادية من ناحية الجودة ديالها، شاشة عادية تي اف تي ال سي دي. كيجينا بال Android 12. هاد التليفون جانا بال Android 12. غنشعلو هاد التليفون نشوفو بعدا واش فيه Play Store. كما عرفتوا المشكل ديال الهواوي، la plupart ديال التليفونات ما بقاش فيهم Play Store. غنشوفو هذا واش فيه Play Store. انا عرفت بانه فيه، ولكن غنشعلوه ونشوفو. كيجينا قلنا بال Android 12، كيجينا بواحد ال processeur اللي هو مزيان مزيان شيئا ما، MediaTek Helio G25، processeur لا باس به، قاضي الغرض. كاميرات عنده كما كتشوفوها هما الكاميرات هذا الشكل ديالهم. الكاميرا الاساسية 50 ميجا بيكسل، والاخرين جوج جوج ديال العزل، والاخرى جوج جوج. والكاميرا الاساسية 50 ميجا بيكسل، والفلاش حتى هو راه كاين حدا الكاميرات على شكل كاميرا، هذاك ال flash. 3 كاميرا اللي كاينين اللور زائد الفلاش. والكاميرا سيلفي كتجينا ب 5 ميجا بيكسل، وكيدعم التصوير ديال الفيديو 1080 بيكسل 30 FPS، يعني الجودة ديال التصوير ديال الفيديو راه جوده مزيانه. بالنسبة ل carte Wi-Fi راه كتجينا carte Wi-Fi AC. كاين Play Store موجود، Play Store في التليفون. بالنسبة ل carte Wi-Fi قلنا carte Wi-Fi AC، يعني carte Wi-Fi مزيانه خيره. ال NFC كاين في هذا التليفون. ال fingerprint، البصمة كاينه فيه حتى هي في الجنب. هذا ال bouton ديال ال power en même temps راه هو بصمه. كيجينا بواحد البطارية مزيانه، 5000 ملي امبير، بطارية مزيانه كاينه في هذا التليفون. USB Type-C، كيدعم الشحن السريع 10 واط. هادشي اللي كاين في هذا التليفون. بالنسبة للناس حتى هما اللي كيحاولوا يحددوا الاتجاه ديال القبلة التليفون، يعني ديك ال compas راه كاينه فيه البوصله، يعني خدام لكم هذا التليفون. تقريبا التليفون هو هذا. بالنسبة لي انا تليفون مزيان، ما فيهش دوك المميزات الواعرين، وانما كاينين فيه مميزات مزيانين. ال design ديالو واعر، كاميرا اساسية مزيانه صراحه، الشكل ديالو عجبني، الشكل ديالو مزيان. هذا هو التليفون، هانتوما شفتوه كيفاش داير. شي الا بغيتو تعرفوا، الا بغيتو تاخذوه ولا، المهم ال review الحقيقي هو هذا التليفون. بالنسبة للثمن ديالو غادي تلقاو جوج ديال النسخ، 64 جيجا و4 في ال RAM، والنسخة الثانية 128 جيجا 4 في ال RAM. حاليا 64 4 في ال RAM ما كايناش في السوق، 128 4 في ال RAM هي اللي كاينه موجودة في السوق ديال المغرب هاد الساعه. وغادي تلقاوه كاين اللي غيبيعوا لكم ب 1700 درهم، كاين اللي غيبيعوا لكم ب 1750 درهم، على حسب. هذا هو الثمن ديالو باش كاين حاليا. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، بارطاجيو هذا الشيء مع اصحابكم ودعمونا الله يجازيكم بخير، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.